واش هاد البلوكات ديال ال coffrage العازل ممكن يبدلوا الطريقة اللي كنبنيو بها؟ هادو كيتصايبوا من polystyrène expansé وكيلعبوا جوج ديال الادوار في مرة واحده، coffrage دائم وعازل حراري. كيتراكموا واحد فوق الاخر، كنحطوا الحديد في وسطهم وكيتكولا البيطون، وها هو ال mur porteur ولا الحيط ديالنا واجد. النتيجة جدار continu متواصل صلب عازل للهواء وللصوت وللتغيرات الحراريه. هاد ال système كيقلل من هادوك les ponts الجسور الحراريه، كيخلي الخدمة اسرع وكيعطينا عاوتاني كنأكد واحد الجدار عنده واحد l'inertie حرارية قويه. كما شفتوا من خلال هذه الهضرة انه السبب الرئيسي لاستعمال هذا ال coffrage هو الاداء الطاقي اللي كنحاولوا يكون مثالي ديال البناية سواء فردية ولا جماعية ديالنا. واش عمركم جربتوا تستعملوا هذا النوع ديال ال coffrage وشنو ممكن تزيدونا كاضافه؟